بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لا ترانسفيزيون سونغين. لا ترانسفيزيون سونغين يعني كيفاش نعلقوا الدم للمريض. باش نعلقوا الدم للمريض لازم تكون على دوموند دو ميدسان، يعني الطبيب يعد لنا دوموند دو ترانسفيزيون سونغين، يعني المريض يسحق بوش ولا دو بوش، يعد لنا دوموند ويكاشاها هو بلاغريف نتاعو ويكتب فيها الجروباج تاع المريض والمعلومات تاع المريض كلها والمعلومات نتاعو. بالطبع باش نعلقوا الدم للمريض لازم المريض يكون عنده هيموغلوبين اقل من 8 غرام ديسيليتر، يعني inférieur à 8 غرام بار ديسيليتر، وتكون لا طونسيون جينيرالمون لا طونسيون هابطه، يكون بال لو فيزاج تاعو بال وعنده دي كريتير يعني باش يعلق الدم. بيان سور كي يكون المريض الحاله تاعو تعبانه كيما هكا، يعني الميدسان رايح يدوموندي عليه اون ادميسيون، دوموند اوسبيتاليزاسيون. لا دوموند اوسبيتاليزاسيون يهزوها لي بارون يدوها لمكتب الدخول، مكتب الدخول يعطوهم كشف الدخول دونطري ويعمروا لهم الدوسي هذا، ومن بعد لو ميدسان يعمر لهم لا دوموند دو برودوي سانغان. لا دوموند دو برودوي سانغان وهي لا دوموند دو بوش، فيها لو نون برينون دو مالاد، لاج، لو سكس، لو سيرفيس، لو ليل، ماتريكول، جروب سانغان كال جروب A ولا B ولا AB ولا O، ريزوس نيجاتيف ولا بوزيتيف، لو دياغنوستيك تشخيص المرض اللي دخل به المرض هذا، ولو موتيف دو ترانسفيزيون يعني لو موتيف سبب نقل الدم للمريض هذا، يعني عنده هيموراجي ولا عنده انانيمي ولا في عمليه جراحيه سبب تعليق الدم. وكذلك لو ميدسان رايح يكتب المعلومات نتاعو بلاغريف نتاعو تاعنا سبيسياليتي نتاعو وكل المعلومات. كذلك يكتبوا لا دات لو جور، لا دات ولا لور ولا سيناتور تاع البورتور لا بيرميت باش يهز لا بوش دو سون، يعني باختصار باش يعلق المريض قرعه تاع دم لازم يكون عنده فيش دو نافيت كشف الدخول وان دوسي ميديكال. درك رايحين اون سوبوزون بلي عندنا باسيون راقد في لوبيتال وباش يعلق قرعه نتاع دم pour une transfusion sanguine. بيان سور لهنا رايحين نعطو لكم الفرق ما بين بيرفيزور و ترانسفيزور. البيرفيزور وهو هذا ما فيش الفلتر، اما ترانسفيزور وهو هذا على اليمين، هذا ترانسفيزور وهو فيه الفلتر. علاش الفلتر؟ خاطر باش نعلقوا به الدم، باسكو اون كا الدم يعدلك ان كايو دو سون، يعدل ان كايو دو سون، ستادير الفلتر هذا ما يخليش لو كايو دو سون يعدي للمريض. الفلتر هذا كي الغربال، ستادير راح يخلي كان لو سون يعدي، لي كايو دو سون ولا حاجه اخرى يحموا الفلتر هذا. ستادير لهنا واش نفهمو لا ترانسفيزيون سانغين لازم لها ان ترانسفيزور، ما نعلقوش بالبرفيزور. البرفيزور نعلقو به كان السيروم برك، سيروم جليكوزي ولا صالي ولا المانيتول ولا البيكربوناتي ولا بلاسما جيل، اما الدم نعلقوه بالترانسفيزور، نعلقوه بهذا ترانسفيزور، ها مكتوب من الاول ترانسفيزور، نعلقو الدم بالترانسفيزور. كذلك يكون لازم يكون عندنا الكارو، ها هو الكارو لاستيك هذا، فوالا لاستيك باش نعلقو به الدم، لازم يكون عندنا لاستيك هذا. كذلك لازم دو كوتون الكوليزي، كلكو كومبريس، دو سبارادرا، سيرينغ ولي زانترانيول. لهنا حابين نعطو لكم لي زانترانيول ديفيرونت كاليبر دي زانترانيول. كاين لي زانترانيول جي 16 جي 18 جي 20 جي 22 جي 24. الدم رايحين نعلقوه بالجي 16 والجي 18. علاش نعلقو الدم بالجي 16 وجي 18؟
parce que G16 و G18 ce sont de gros calibre, c'est-à-dire الدم يعدي فيهم بسهولة. أما G20 و G22 و 24 ce sont des petits calibres les intranules les cathéters superficiels هذوما، دونك الدم رايح يسد لينا الانترانيول وما يعديش ونولوا نلقوا مشكله. دونك دو بريفيرونس نعلقوا بالجي 16 جي 18 لي كاليبر تاعهم سي جرو. دونك درك رايحين احنا نعلقوا مثلا اون سوبوزون باش جي 16 جي 16 وهي لي غري هذه جي 16 نعلقوا بها الدم والدم يعدي نورمال. بيان سور باش نعطيو ملاحظه هنا، الدم كي نجيبوه من لا بانك دو سون نجيبوه بارد، نجيبوه في الكلاسيير. بيان سور ما نهزوش في يدينا ونجيبوه الدم في الكلاسيير باش يحكم نفس البروده اللي كان باها في لا بانك دو سون. كي نجيبوها في الكلاسيير لا بوش دو سون اون سوبوزون بلي هذه فلاكون دو سون بوش دو سون، هذه اون سوبوزون بوش دو سون فيها الجروباج، فيها الريزوس، فيها لا دات اللي تنحى فيها الدم هذا، باسكو الدم جينيرالمون يموت ما بين 30 يوم حتى 42 يوم، دو 30 جور حتى 42 جور يسيرا بيريمي لو سون، وكان ما نستعملوشو يدوه للسيميراتور يشعلوه يحرقوه. دونك اون با فيريفي الجروباج، نفيريفو لا دات، نفيريفو الريزوس، نفيريفو لي رونسينيمون هذم، نجيبوها في الكلاسيير. في الكلاسيير رايحين نحلو الكلاسيير، نخرجوا لا بوش دو سون هذه، نخرجوا لا بوش دو سون، وبعد ما نخرجوا لا بوش دو سون هذه رايحين نعدلوها اونتر لو كويس دو مالادي. بيان سور لا بوش دو سون هذه بعد ما نجبدوها من الكلاسيير نعدلوها في سيرفييت ونحطوها اونتر الكويس دو مالاد. علاش اونتر الكويس دو مالاد؟ باش او موان تطلع ل 37 درجه. ومن بعد نقرو بيان سور سون اوبلي نقرو لا فيو نتاع لو تيست دانكومباتيبيليتي، اسك باهيه ولا لا، اسك كومباتيبل الدم ولا مش كومباتيبل. كانوا كومباتيبل دونك نعلقوها للمريض، وكان انكومباتيبل ما نعلقوهاش للمريض. رايحين درك نعطيكم كيفاش نعلقوا لا بوش دو سون هذه بيان سور. درك حنا اون توشي لي فوي هذوما وكذا، مي راني قاعد نعت لكم. هذه لو كاتيتير سوبرفيسيال قلنا جي 16 غران كاليبر، ها هو غران كاليبر، ها هو غران كاليبر كبير. علاش؟ بور كو لو سون يعدي ليه لهنا. en supposant هذا لابون برا دان باسيون، هذا لابون برا دان باسيون، هذوما سي سون لي فان، هذوما سي سون لي فان. واش رايحين نعدلو نحنا درك؟ رايحين نعدلو لو كاع فوالا، نعدلو كاع روحنا. Le coton, voilà, le coton, une seule fois, l'antranule, رايحين نبيكو الفان بيان سور. فوالا سوبوزون تخرج غو دو سون هنا، كي تخرج غو دو سون ندخلو لانترانول. فوالا ومن بعد رايحين نكلومبو هنا باش ما يخرجش الدم من هنا، نحو فوالا نحو لو موندران. نحو الموندران نقفلو من هنا باش ما يخرجش الدم. فوالا نحو يدينا، درك الدم عادش يخرج من درك رايحين نفيكسو سبارادرا. رايحين نفيكسو سبارادرا. بعد ما نفيكسو نزيدو نعدو من تحت. فوالا اون بابيون من هنا، اون بابيون ثاني من هنا. فوالا درك عدلنا لابور، ها هو لابور. نحو
الكارو، نحولو الكارو. هذا ترانسفيزور، هذا ترانسفيزور اللي حكينا عليه قبيلة، بيان سور قرينا لا دات دو برومبسيون كذا. هذا هو ترانسفيزور، فيه بيرفوراتور من هنا، فيه الفلتر من هنا، فيه الروبيني وفيه ليكوي ما سحقوهاش باسكو بيكينا ديجا المالاد من هنا. دونك رايحين نقفلو الروبيني منا، ديما نقفلو الروبيني باش كي نعدلو البيرفوراتور هنا في الفلاكون. فوالا الفلاكون دخلنا بيان. فوالا نحو ليكوي هذه كيف درك نخرجو الهواء من ترانسفيزور هذا باش من بعد نلصقو الترانسفيزور في المالاد. رايحين نعدلو 3 كار هنا. فوالا راح نبرجي. فوالا او تبرجا درك رايح نكلومبي منه باش ما يخرجش الدم. والان درك نحو الترانسفيزور منه. فوالا نعدلو هذا هنا ودرك نعدلوها في البوتونس هذه بوتونس. فوالا نعدلوها كوت كوت كيما درك. فوالا هاهي تمشي كوت كوت. فوالا كوت كوت. درك من خلال الدرس هذا رايحين نشوفوا on va surveiller le patient. رايحين نلاحظوا المريض كاش ما تحكموا دي بريوريت يعني حكاكه ولا دي يعني ايتا دو شوك انافيلاكتيك. يقدر يعد لنا ايتا دو شوك انافيلاكتيك، يقدر يعد لنا دي كونفولسيون يكرز، يقدر يعد لنا دي نوزي دي فوميسمون، يقدر يعد لنا قلنا دي بريوريت حكاكه في لابون تاعو، يقدر يعد لنا دي فيرتيج، يقدر يعد لنا اون هيبرترمي، يقدر يعد لنا هيبوغليسيمي يهبط له السكر. اون جينيرال نبقوا نراقبوا فيه المريض، وان كا كاش ما كاين ولا كذا نكونتاكتو لو ميدسان ايميدياتمون. رايحين نراقبوا المريض بوندون لا بيرفيزيون، يعني اثناء كي يكون عندك لا بيرفيزيون ترانسفيزيون، ورايحين نسيرفيو ثاني ابري لا ترانسفيزيون، يعني avant la transfusion et pendant la transfusion et après la transfusion sanguine. رايحين نلاحظوا المريض وان كا كاش ما كاين شوك باغال ولا هيماتوم ولا مثلا تتنفخلو ولا سينيمون ولا كذا، رايحين نكونتاكتو الميدسان ونحبسوا لا ترانسفيزيون سانغين. بعد ما يكمل لا ترانسفيزيون سانغين ب 2 heures دو طون جينيرالمون نفيريفو له لا طونسيون ارتيريال ونعدو له وحده اخرى هيموغلوبين نشوفوا الدم تاعو اسك طلع فوق 7 غرام ديسيليتر ولا مازال هابط، باش نقولوا الميدسان ممكن يزيد له قرعه اخرى ولا هذا هو لا ترانسفيزيون سانغين. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم واقتراحاتكم ومشاركاتكم معنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.